يلا نعمل كرات اللحمة بالبيض سوا، تابعوني خطوة بخطوة. هيدي الوصفة كتير مثالية لل carnivore diet وتعتبر كاملة متكاملة. رح تطلع معنا بهيدا الشكل. نحن بحاجة لبيض مسلوق، للحمة مفرومة ناعمة، وملح الهيمالايا. رح نجيب اللحمة وحنطحنها. سكروا دينيكن. Okay، طحنا اللحمة. Okay، هي اللحمة انطحنت. بما انه نحن ب carnivore diet so ما فينا نحط بهارات غير بس ملح. بدنا نحط ملح الهيمالايا. Okay، خلطهم مع الملح. سلقت بيض. Okay guys، ليكوا شو حطيت كرمال سهل على نفسي، بما انه انا هي اول مرة بعمل هي الاكلة ما بعرف شي عنها، بس حتى اضمن انه تزبط. Okay، هلا بس يصير خبره فيها اكيد ما حعوز. جبت هيدي عندي هي التابيل بلفوا عليها سوشي، هي البومبو بتجي، ححطها، ححط فوقها ورقة زبدة. تمام، ححط لحمه. مبين عليكم، وحمد اللحمة هيك شوي مبينة. ايه okay، عم جرب رققها بنفس الوقت حتى بس بدي ستويها تستوي. هلا هيدا لحمة غنم يعني ما بيأثر إذا منا مستوية 100%، نحن بناكل ني عرفتوا، بس إنه بده يستويها 100%. Okay، ليك كيف عم بمدها. هاخد بيضة حتى هون. تمام، حجيب هالتابيل cute وحطها هيك. الله يستر شو رح يطلع. فشلت اول مرة، فشلت، ما بيأثر guys، الانسان مش من اول مرة بيتعلم، بنرجع بنجرب. معصتها للبيضة 60 شقفة. حناخد غير بيضة ونرجع نجرب. رح نلزقه على الورقة الزبدة يمكن. انزلي يا حبيبي يا عمري، يمكن زبطت. اسكتوا. بتعرفوا شو؟ خلص no need، هي ما إلها عازة، هي ما إلها عازة بالحياة، ما تستعملوا. زبطت. Okay، حلفها هيك على بعضها مثل ال bowl. برافو شانتال. ليك ولا أنا شطورة عن جد، حرام تستخفوا بمهاراتي وأنا كتير شطورة. يلا كمان على نفس الطريقة. بيضة بقلبها. ما تضحكوا على شكل البيض. ايه فجأة اكتشفت اني ما عم بعرف اقشرهم، بضل القشرة ملزقة فيهم. so شو اضطريت اعمل؟ بقشرهم بالسكين على الصابون، يعني ما كان عم تطلع القشرة ملزقة. لك يا قبرني الشطور انا، ليكو زبطت. voilà. شفتوا guys صارت سهلة. voilà هلا شو حاعمل؟ بالفرن مثلا بتكونوا انتم مشبعينهم زبدة، و already هي اللحمة مليانة دهن لانه لحمه غنم. اعملهم سوا، انا حجيب ال air fryer واعملهم فيها. okay هن كثير فيهم دهن يعني no need. رح احط ورقة زبدة بالكعب ورح احطهم عليها. تقريبا حبلش بال10 دقايق، برجع لكم بعد 10 دقايق. guys هلا حافتحها واقلبهم على تاني ميل. استويوا guys، بس حاتركهم، قلبتهم على تاني ميل، بس حاتركهم دقيقتين وخلص بساعتها بشيلهم. يعني بيكونوا تقريبا اخذوا 15 دقيقة. وهيدي النتيجة النهائية guys، كتير طيبة. وهيك بتكونوا عم بتنوعوا بالأكل يلي المفروض تاكلوهم كل يوم، يلي هو بيشمل لحوم وبيض وزبدة.